والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ملخص ما أفاده المصنف قدس سره هو أن الحروف وما يشبهها الوضع فيها عام والموضوع عام والمستعمل فيه عام. أما خصوصية اللحاظ وهل هو لحاظ آلي أم استقلالي في الخبر أو الإنشاء، فهذه الخصوصيات ليست دخيلة في المعنى الموضوع له اللفظ أو المستعمل فيه، بل هي من أنحاء الاستعمال وأطوار الاستعمال وغرض المستعمل، ولا علاقة لها بالمعنى الموضوع له أو المستعمل فيه. ثم يذكر المصنف قدس سره مؤيدا لكلامه هذا فيقول: ولعمري فالمطلب واضح، ولذا لم نجد في كلام المتقدمين من كون المعنى الموضوع له الحرف أو المستعمل فيه خاصا، لم نجد هذا القول، لم نجد من هذا القول لا عين ولا أثار في كلام المتقدمين، أي لم نجد ما يدل بالدلالة المطابقية على هذا الرأي، يا رأي كون الموضوع له أو المستعمل فيه خاصا في الحروف، ولا ما يدل على ذلك بالدلالة الالتزامية، بل ما هو موجود في كلماتهم القدماء هو من للابتداء في للظرفية على للاستعلاء، وهذه معان كلية. فلو كانت الخصوصية دخيلة في المعنى الموضوع له اللفظ أو المستعمل فيه لذكرها هؤلاء المتقدمون، وبما أنهم لم يذكروها إذن نفهم أنهم لا يؤمنون بهذه الخصوصيات. نعم، حينما وصل الكلام إلى المتأخرين كالمحقق الجرجاني والتفتازاني وصاحب الفصول والقوانين، ذكر بعضهم أن الموضوع له في الحروف خاص كرأي المشهور، وذهب البعض الآخر من المتأخرين طبعا إلى كون المستعمل فيه خاصا، غافلين عن أن اللحاظ وكيفية اللحاظ بجميع أنواعه. يعني شنو بجميع أنواعه؟ يعني سواء كان آليا أو استقلاليا، سواء في الجملة الخبرية أو في الجملة الإنشائية، سواء كان في الحروف أو أسماء الإشارة أو غير ذلك،
غافلين عن أن اللحاظ لا علاقة له بالمعنى الموضوع له أو المستعمل فيه، وذلك للأدلة التي ذكرناها في كلامنا السابق، ونذكر الآن واحدا منها، وهو الجواب النقضي الذي ذكرناه سابقا، حيث قلنا لو كانت خصوصية اللحاظ دخيلة في المعنى الحرفي فلا بد أن تكون شنو دخيلة أيضا في المعنى الاسمي. يعني إذا كان اللحاظ الآلي دخيلا في المعنى الموضوع له في الحروف فيلزم أن يكون اللحاظ الاستقلالي أيضا دخيلا في المعنى الموضوع له الاسم، وهذا تال فاسد لا يلتزم به أحد. والنتيجة خصوصية اللحاظ الآلي أو الاستقلالي ليست دخيلة لا في المعنى الموضوع له اللفظ ولا في المستعمل فيه، بل هي من أطوار الاستعمال وكيفية الاستعمال وغرض المستعمل. هذا ما يتوصل إليه الآخوند الخراساني قدس سره، ثم يقول فتأمل في المطلب فإنه مطلب دقيق قد زلت فيه أقدام كثير من المحققين. قال ولعمري هذا واضح. يعني شنو هذا؟ أي عدم كون اللحاظ دخيلا في المعنى الموضوع له اللفظ أو المستعمل فيه. ولذا هذا هو الشاهد والمؤيد له، يقول ولذا ليس في كلام القدماء من كون الموضوع له أو المستعمل فيه خاصا، أي خاصا خبر كلمة كون الموضوع له أو المستعمل فيه خاصا، هذا لا يوجد في كلام القدماء. طبعا في الحروف لا يوجد في منه عين ولا أثر، ولذا ليس في كلام القدماء من كون الموضوع له أو المستعمل فيه خاصا في الحرف لا يوجد عين ولا أثر. طبعا عين يقصد ما يدل على ذلك بالدلالة المطابقية، الأثر يعني ما يدل على ذلك بالدلالة الالتزامية. وإنما ذهب إليه الهاء من ترجع إليه، يعني كون الموضوع له أو المستعمل فيه خاصا في الحروف. وإنما ذهب إليه إلى هذا الرأي بعض من تأخر من العلماء، لعله يعني شنو لعله؟ يعني ذهاب بعض المتأخرين إلى هذا القول لتوهم كون قصده قصد من قصد المعنى كالابتداء مثلا اللي هو المعنى لمن، كون قصد المعنى بما هو في غيره. يعني شنو بما هو في غيره؟ يعني باللحاظ الآلي توهم أن قصد المعنى ولحاظ المعنى باللحاظ الآلي من خصوصيات الموضوع له كما تصور ذلك المشهور، أو المستعمل فيه كما تصور ذلك التفتازاني. هذا مجرد توهم. زين. والغفلة، هذه الغفلة معطوفة على قوله لتوهم، يعني السبب في الذهاب إلى هذا الرأي هو التوهم والغفلة. الغفلة عن شنو؟ والغفلة من أن قصد المعنى يعني لحاظ المعنى من لفظه، الهاء من ترجع
إلى المعنى، يعني اللفظ المخصص للمعنى، قصد المعنى ولحاظ المعنى من ذلك اللفظ الذي خصص للمعنى على أنحائه. على أنحائه بمن تتعلق؟ بالقصد. قصد المعنى على أنحائه، يعني شنو على أنحائه؟ آلي أو استقلالي، يعني سواء كان آليا أو استقلاليا، في الجملة الخبرية في الجملة الإنشائية. والغفلة من أن قصد المعنى من لفظه على أنحائه، يعني على أنحاء ذلك القصد من الاستقلالية والآلية لا يكاد يكون من شؤونه وأطواره، من شؤون المعنى وأطوار المعنى. يعني قصد المعنى سواء كان آليا أو استقلاليا فهو لا يكاد يكون من شؤون وأطوار المعنى الموضوع له أو المستعمل فيه. هم غفلوا عن هذه الفكرة، ولذلك جعلوا اللحاظ والخصوصية دخيلة في المعنى، مع أنه ليس من أطوار المعنى ولا من خصوصيات المعنى. أعيد لك تطبيق العبارة. والغفلة من أن قصد المعنى، يعني غفلوا عن شنو؟ من هذيانية. هاي المسألة اللي غفلوا عنها، أن قصد المعنى من لفظه، يعني اللفظ الذي وضع للمعنى على أنحاء هذا القصد سواء كان استقلاليا أو آليا، هذا القصد للمعنى على أنحائه لا يكاد يكون من شؤون المعنى وأطواره، أي ليس دخيلا لا في المعنى الموضوع له ولا المستعمل فيه، لكنهم غفلوا عن ذلك. إذا سألت لماذا لحاظ المعنى على أنحائه لا يكون دخيلا في المعنى، يعني اللحاظ الآلي لا يكون دخيل في المعنى الحرفي، واللحاظ الاستقلالي لا يكون دخيل في المعنى الاسمي، لماذا؟ طبعا احنا كلامنا الآن عن المعنى الحرفي، لذلك نجيب جواب نقضي. لو كان دخيلا في المعنى الحرفي لكان دخيلا في المعنى الاسمي، وهذا لا يلتزم به أحد. لذلك يقول وإلا، يعني شنو وإلا لو كان قصد المعنى على أنحائه دخيلا في المعنى، لو كان الأمر كذلك فليكن قصده، قصد المعنى بما هو يعني استقلالا وفي نفسه عطى التفسير كذلك، يعني شنو كذلك؟ ايضا دخيلا في المعنى. وين هذا؟ في الاسماء. يعني كان شنو بيقول؟ اذا كان اللحاظ الآلي دخيلا في المعنى في الحروف فليكن اللحاظ الاستقلالي وفي نفسه ايضا دخيلا في المعنى في الاسماء، وهذا ما لا يلتزم به احد. اللي هذا جواب نقضي مرة سابقا ذكرناه كعنوان اشكال رابع اذا تتذكرون زين. اذن خصوصية اللحاظ هاي النتيجة، خصوصية اللحاظ مطلقا، يعني شنو مطلقا؟ سواء كان آليا أو استقلاليا فهي ليست دخيلة في المعنى الموضوع له ولا المستعمل فيه. ونضيف دليلا آخر وهو نقول لو كانت خصوصية القصد الآلية أو الاستقلالية دخيلة في المعنى الموضوع له اللفظ للزم الدور توضيح ذلك. نقول هذه الخصوصيات، يعني يا خصوصيات
اللحاظ الآلي واللحاظ الاستقلالي، إنما تتحقق في عالم الاستعمال. يعني المستعمل إذا أراد أن يستعمل اللفظ في المعنى فتارة ينظر إلى اللفظ نظرة آلية إلى المعنى نظرة آلية، وتارة ينظر إليه نظرة استقلالية. فهذه الخصوصيات من شؤون عالم الاستعمال، هذا واضح. وعالم الاستعمال متأخر عن عالم المعنى. بعبارة أخرى، استعمال اللفظ في المعنى يتوقف على وجود المعنى الموضوع له اللفظ. فعلا مصر، يعني لا يمكن أن نستعمل إذا لم يكن هناك معنى قد وضع له اللفظ. إذا كان نقطة بينا الخصوصيات هي نشأت من من عالم الاستعمال، وعالم الاستعمال يتوقف على المعنى. فإذا كانت هذه الخصوصيات دخيلة في المعنى للزم أن المعنى يتوقف على الاستعمال. لو كانت هذه الخصوصيات المتوقفة على الاستعمال دخيلة في المعنى الموضوع له للزم أن يكون المعنى الموضوع له لكي يكون مفهوما فهو متوقف على عالم الاستعمال، وعالم الاستعمال متوقف على وجود المعنى، فيلزم وجود المعنى متوقف على الاستعمال، والاستعمال متوقف على وجود المعنى، وهذا دور واضح. والنتيجة خصوصية اللحاظ ليست دخيلة في المعنى وإلا لزم الدور، بل هي خارج المعنى، هي من أطوار الاستعمال تتعلق بغرض المستعمل. هذا ما نختاره نحن. قال فتأمل في المقام فإنه دقيق وقد زل فيه أقدام غير واحد من أهل التحقيق والتدقيق. والسؤال هنا تأملنا شيخنا، لكن ما هي الثمرة العملية المترتبة على هذا المطلب؟ يعني هذا المطلب مع كل هذه التطويلات هل فيه ثمرة عملية في عالم الاستنباط للحكم الشرعي أو ليس فيه ثمرة عملية؟ إذا وجدتم ثمرة تذكروني. الثالث شلون؟ يعني المفروض كانوا يستفتون له يعني، لكن مع الأسف غفلوا عنه. لذلك احنا قلنا ذهبوا إلى هذا الرأي غفلة، لأن هذا الرأي له لوازم وتوال فاسدة يلزم منه الدور، يلزم منه أنه لا يوجد لدينا وضع عام وموضوع له عام حتى في الأسماء كما بينا في الإشكال النقضي. لذلك هذا كله ناشئ من الغفلة وليس في كلام المتقدمين منه عين ولا أثر. زين. الأمر الثالث قلنا يتعرض المصنف قدس سره في المقدمة إلى 13 أمرا، ما عدا الأمر الأول الذي هو يتعلق بالتعريف والموضوع، ما عدا الأمر الأول من الأمور 12، ما عدا الأمر الأول كله يتعلق بالوضع والاستعمال. يعني من الأمر الثاني إلى الأمر 13 يتعلق بنا بالوضع أو الاستعمال. ومن هنا يتضح لك الفرق بين الأمر الثاني والأمر الثالث الذي سنبحثه. الأمر الثاني يتكلم عن الوضع وأنواع الوضع، أما الأمر الثالث فيتكلم عن الاستعمال وأنواع الاستعمال.
وقبل الدخول فيما ذكر في الأمر الثالث نشير إلى أمرين على نحو المقدمة، فنقول الأمر الأول الاستعمال، وهو استعمال اللفظ في المعنى على 3 أنحاء وأنواع. الأول الاستعمال الحقيقي، وهو استعمال اللفظ فيما وضع له، كاستعمال كلمة أسد في الحيوان المفترس. الثاني الاستعمال المجازي، وهو استعمال اللفظ في غير ما وضع له لوجود علاقة شبه بين المعنيين، كاستعمال كلمة أسد في الرجل الشجاع لوجود علاقة شبه بين الحيوان المفترس والرجل الشجاع، وهي الشجاعة. الثالث الاستعمال الخاطئ والغلط، وهو استعمال اللفظ في غير ما وضع له من دون علاقة شبه ولا مناسبة، كما لو قلنا عن الجدار أنه أسد، ما علاقة الجدار بالأسد؟ هذا استعمال غلط واستعمال خاطئ. هذا الأمر الأول في المقدمة، وهو واضح لا نطيل فيه. الأمر الثاني ينقسم الوضع إلى نوعين، إلى وضع شخصي وإلى وضع نوعي. ولتوضيح ذلك نذكر 4 صور. يعني الواضع عند الوضع يتصور على 4 صور. الصورة الأولى أن يلحظ مادة معينة، ويلحظ هيئة معينة، ويضعها للمعنى، كما في أسماء الأجناس والأعلام الشخصية. فمثلا يلحظ الحروف ألف نون سين ألف نون المكونة لكلمة إنسان، يلحظ المادة ويلحظ هذه الهيئة، ويضع هذا اللفظ بالمادة المعينة والهيئة المشخصة للمعنى، وهو الحيوان الناطق. أو أن يلحظ حرف الزاي والياء والدال بهذا الترتيب وهذه الهيئة الخاصة زيد، ويضعه لمعنى زيد، وهذا ما يسمى بالوضع الشخصي. فالوضع الشخصي ما هو؟ أن يلحظ الواضع مادة معينة وهيئة معينة ويضعها للمعنى، هذا وضع شخصي. الصورة الثانية أن يلحظ الواضع مادة معينة ولكن لا يلحظ هيئة معينة ويضعها للمعنى، كما لو لاحظ مادة الضرب المتكونة من الضاد والراء والباء، فيجعلها دالة على حدث الضرب، الحدث المعين وهو الضرب، بأي هيئة كانت، يعني سواء كانت بهيئة ضربة
او يضرب او اضرب او ضارب او مضروب او ضرب، ما لنا علاقة بالهيئة. كل هذه الالفاظ تدل على الحدث المعين وهو الضرب، وان كان باضافات اخرى ما لنا علاقة بالاضافات الاخرى. وهكذا وضع او هكذا صورة اختلف فيها في كونها من الوضع الشخصي ام الوضع النوعي. فهي من جهة المادة مشخصة فهي وضع شخصي، لكن من جهة الهيئة غير مشخصة فالوضع نوعي. لذلك اختلفوا في هذه الصورة. الصورة الثالثة عكس الصورة الثانية، ما لو لاحظ هيئة معينة ولكن لم يلاحظ مادة معينة، كما لو قال أضع هيئة فاعل للدلالة على الفعل الماضي بأي مادة كانت، سواء ضرب أكل شرب أي طريقة كانت، أي مادة. فهنا الهيئة مشخصة لكن المادة غير مشخصة، وهذا القسم أيضا اختلفوا فيه. فبلحاظ المادة الوضع نوعي، لكن بلحاظ الهيئة فهو شخصي. الصورة الرابعة أن لا يلحظ، يعني عكس الصورة الأولى، أن لا يلحظ لا مادة معينة ولا هيئة معينة، بل يلحظ كلي المادة وكلي الهيئة. فيقول كلما وجد شبه بين معنيين جاز استعمال أحدهما مكان الآخر، وكلما كان لدينا سبب ومسبب فيجوز استعمال السبب مكان المسبب والعكس، وكلما وجد لدينا حال ومحل جاز استعمال أحدهما مكان الآخر، وهكذا الكل والجزء والعلة والمعلوم وغير ذلك، لكن بأي مادة غير معينة، بأي هيئة غير معينة، وهذا ما يسمى بالوضع النوعي. هذه هي المقدمة بكلا أمريها الأول والثاني. بعد المقدمة نقول لا شك ولا شبهة في أن كل لغة من اللغات تشتمل على استعمالات مجازية، بل قالوا الاستعمالات المجازية أكثر من الاستعمالات الحقيقية، حتى في الكتاب والسنة. وإن كان هناك رأي يقول لا مجاز في القرآن أبدا، أصلا ماكو مجاز في القرآن، كما آمن به بعض من المتقدمين وبعض من المتأخرين، إذا سامعين باسمه عالم كبير النيلي يقول القرآن أصلا لا مجاز فيه، وهذه نظرية تحتاج إلى تفصيل وإلى رد واضح نتركه الآن. المهم كل لغة تشتمل على مجازات، ولا شك ولا شبهة في صحة وحسن هذه الاستعمالات المجازية، بل قالوا المجاز ملح الكلام. أصلا حسن وذوق وملح الكلام هو شنو؟ هو الاستعمالات
المجازية وما أكثرها في اللغة العربية، وهذا لا إشكال فيه. ولكن السؤال هنا هل الاستعمال المجازي بالوضع أن يتوقف على وضع الواضع؟ إن أذن به الواضع صار صحيحا وحسنا، وإن لم يأذن به الواضع صار قبيحا وباطلا وغير صحيح. هل هو بالوضع أو لا هو بالطبع، أي هو تابع للطبع العقلائي، فما استحسنه العقلاء فهو صحيح، وما قبحه العقلاء من المجازات فهو غير صحيح. بعبارة أخرى، هل الاستعمال المجازي يحتاج إلى وضع جديد أم لا نكتفي فيه بالذوق العقلائي والاستحسان العقلائي؟ وجهان في المسألة بل قولان، يعني ليس فقط احتمال بل هناك من قال به قولان في المسألة. القول الأول ما ذهب إليه المشهور، حيث قالوا المجاز بالوضع وليس بالطبع، أن يتوقف على وضع الواضع، فما قبله الواضع فهو صحيح، وما رفضه الواضع فهو غير صحيح. ولذلك دخلوا في عملية استقراء وحصروا العلاقات المجازية بما يقرب من 25 علاقة، وجعلوها من الوضع النوعي وليس الوضع الشخصي. هذا هو قول المشهور. القول الثاني ما ذهب إليه الآخوند الخراساني قدس سره وجملة من المتأخرين عنه كالشيخ المظفر وغيره، حيث قالوا إن المجاز بالطبع، أي هو تابع لكونه مألوفا ومستحسنا عند العقلاء، فما كان جميلا لطيفا عند العقلاء فهو صحيح وحسن، وما كان قبيحا ومذموما ومستهجنا عند العقلاء فهو غير صحيح. ودليلنا على هذا الرأي هو الوجدان، فإننا بالوجدان نشعر أن الاستعمالات المجازية على نوعين، فتارة يكون الاستعمال حسنا وجميلا وسلسا ومألوفا عند العقلاء من أي لغة كانوا، لا فرق بين لغة ولغة. مثلا كتشبيه الرجل الشجاع بالأسد، أو الوجه الجميل بالقمر، أو إلى آخره من الاستعمالات المجازية المعروفة والمقبولة من عموم العقلاء، عربا كانوا أو غير عرب. هذا يعني أن هكذا استعمالات هي حسنة وصحيحة، لأن العقلاء استحسنوها، سواء رضي الواضع بذلك أو لم يرضى، ما لنا علاقة بالواضع، حتى لو ما رضى فليرضى برأسه بالجدار، المهم أن العقلاء يستحسنونها.
يعني لو الوضع يقول انا لا اقبل ان تشبهوا الوجه الجميل بالبدر او بالقمر المنير كما نقول كفلقة قمر، يقول انا ما اقبل هذا، نقول له قبلت او لم تقبل، هذه مسألة ذوقية لا علاقة لها بالوضع. واحيانا بعض الاستعمالات المجازية مستهجنة وقبيحة وتثير الضحك، كما لو كان شخص لم يرث من الأسد إلا بخر الفم، أما هو في الحروب فكالنعامة أجبن الجبناء، لكنه يشبه الأسد من جهة بخر الفم. فلو جئت وقلت هذا الشخص أسد، طبعا العقلاء يضحكون عليه، يقولون ماذا لديه من صفات الأسد إلا بخر الفم، هذا لا يصلح أن تسميه أسد. فهكذا استعمال مجازي مستهجن. أو مثلا حاتم الطائي كان معروفا بالكرم، طبعا وإلى صفات أخرى كطول القامة، كان طويل القامة، فلو لم يرد شخص من حاتم الطائي إلا طول القامة ولكنه كان بخيلا صفر اليدين، زين واحد يجي يقول هذا الشخص حاتم الطائي، نقول له شلون سبته بحاتم الطائي؟ يقول كان حاتم الطائي طويلا وهذا طويل. هذا الاستعمال مستهجن أم حسن؟ طبعا مستهجن عند العقلاء، يضحكون على هكذا استعمال. طبعا لا فرق بين العربي وغير العربي، يستهجن هكذا استعمالات. زين او واحد يقول يابا فلان حمار، يابا شلون شبهته بالحمار؟ يقول لصبره. هذا استعمال مستهجن عند العقلاء. ولذلك المدار على شنو؟ على حسن الاستعمال عقلائيا وقبحه، وليس المدار على رضا الواضع او عدم رضا الواضع. اذن المجاز بالطبع عند الوضع، المجاز بالطبع لا بالوضع. قال الثالث بلي شلون؟ يعني لا يتوقف على الواضع، لذلك قلنا هو ثابت في كل اللغات، والواضع ليس في كل اللغات. الواضع للغة العربية مثلا، فكيف جرى حسن الاستعمال في من لا يعرف العربية أصلا؟ هذا إذن لا علاقة له بالواضع. الثالث صحة استعمال اللفظ فيما يناسب ما وضع عليه. هذا القيد يريد يقول لك احنا وين نتكلم عن الاستعمال المجازي، عن الاستعمال المجازي وليس الحقيقي. ما قال فيما وضع عليه، لو قال فيما وضع عليه فهو استعمال حقيقي، لكنه قال فيما يناسب ما وضع عليه، أي هو استعمال في غير ما وضع عليه لكن لوجود مناسبة بين المعنيين، وهذا هو الاستعمال المجاز. هذا الاستعمال هل هو بالوضع أي يحتاج إلى وضع جديد، أو بالطبع يعني لا يحتاج إلى وضع جديد بل نكتفي فيه بالاستحسان العقلائي. وجهان بل قولان. شنو الترقي هنا؟ أنه مو فقط احتمال بل يوجد هناك قائل به. قلنا القول الأول هو ما ذهب إليه المشهور أنه بالواضع، القول الثاني ما ذهب إليه الآخرون أنه بالطابع. قال أظهرهما على رأي الآخر أنه بالطبع، يعني تابع علم أي تابع إلى الذوق العقلائي واستساغة الذوق الإنساني. ما هو الدليل؟ بشهادة الوجدان
بحسن الاستعمال فيه الهاء المنسجة، يعني في المعنى المناسب للمعنى الموضوع له اللفظ، بشهادة الوجدان بحسن الاستعمال في المعنى الذي يناسب المعنى الموضوع له، ولو مع منع الواضع عنه، يعني عن هكذا استعمال، كما مثلنا تشبيه الوجه الجميل بالقمر، فهذا حسن وجدانا ولو منع عنه الواضع. وبشهادة الوجدان باستهجان الاستعمال فيما لا يناسبه، يعني لا يناسب المعنى الموضوع له، ولو مع ترخيص الواضع. قلنا كاستعمال الأسد والقصد شنو؟ بخر الفم، فهذا مستهجن ولو أذن به الواضع. طبعا قد واحد يقول الذوق العقلاء شو يثبتن حسن الاستعمال. الوجدان والذوق العقلاء يقول هذا الاستعمال حسن وهذا الاستعمال ليس حسن. أما نحن نتكلم عن صحة الاستعمال وعدم صحة الاستعمال. الجواب نقول صحة الاستعمال هي نفس حسن الاستعمال، ليست أمرا آخر. قال ولا معنى لصحة الاستعمال إلا حسنه. ثم يضيف أمر آخر يقول سيأتينا في الأمر الرابع أن استعمال اللفظ تارة يكون في نوعه، وتارة يكون في صنفه، وتارة يكون في شخصه. يقول هكذا استعمال لللفظ في النوع أو الصنف أو الشخص أو غير ذلك كما سيأتي. يقول الظاهر أن حسن هكذا استعمال إنما هو بالطبع وليس بالوضع، والظاهر أن صحة استعمال اللفظ في نوعه أو مثله أو صنفه أو شخصه من قبيله. يعني شنو من قبيله؟ يعني من قبيل الصحة بسبب الطبع، وهذا شاهد على أن المدار على الطبع وليس على الوضع. طبعا كما تأتي الإشارة إلى تفصيله في الأمر الرابع. الأمر الرابع مقدمة الأمر الرابع. الاستعمال هو إطلاق اللفظ وإرادة المعنى، وهذا ما كنا نقصده في الأمر الثالث، أن تطلق اللفظ وماذا تريد؟ المعنى. ولكن أحيانا يستعمل اللفظ في اللفظ، يعني تطلق اللفظ وتريد اللفظ ولا تريد المعنى، أصلا أنت غافل عن المعنى، كما هو في أغلب الاستعمالات اللغوية والنحوية. يعني يطلقون اللفظ ويريدون اللفظ، وهذا هو محل كلامنا في الأمر الرابع، وهو على 4 أنواع. النوع الأول إطلاق اللفظ وإرادة نوعه، ونضرب له مثالين. المثال الأول قولنا زيد لفظ، فهنا نحن نظرنا إلى المعنى أو لم ننظر إلى المعنى؟ لم نظرنا إلى نفس كلمة زيد، الزاي والياء والدال، قلنا هذا لفظ، ونحن لا نريد إثبات الحكم اللي هو شنو الحكم؟ وهو كونه لفظا لخصوص زيد
الذي خرج من لساننا الآن، لا، وإنما أطلقنا كلمة زيد، هذه الكلمة التي خرجت من لساننا، وأردنا منها نوع كلمة زيد، أي كلمة زيد كلما جاءت في الكلام، في أول الكلام، في وسط الكلام، في آخر الكلام، على لساني، على لسانك، فهي دائما لفظ. فهنا أطلقنا لفظ زيد ولم يرد شخص زيد، شخص لفظ زيد، وإنما أردنا نوع لفظ زيد، يعني كلما أطلقنا كلمة زيد فهي لفظ، يعني أردنا الكلي ولم نرد الجزء الذي صدر من لساننا. المثال الثاني قول القائل ضرب فعل ماض، فالحكم وهو كونه فعل ماضي ثبت لخصوص ضرب التي صدرت من لساننا الآن في هذه الجملة أم لا؟ هذه ضرب كمثال لكل، يعني كل كلمة ضربات هي فعل ماضي. الجواب أن المراد هو ليس شخص اللفظ وإنما الكلي، الكلي نوع كلمة ضربا هو فعل ماضي، وليس الشخص كلمة ضربة. كلمة ضربة سواء وردت في بداية الجملة، في وسط الجملة، في أخير الجملة، على لساني أو على لسانك أو على لسان زيد، فهي فعل ماضي. سؤال: لماذا ضربنا مثالين؟ لماذا ضربنا زيد لفظ وضربنا مثال ضرب فعل ماضي؟ الجواب: لأنه في المثال الأول هذا الحكم زيد لفظ يشمل حتى كلمة زيد التي ذكرناها في الجملة، فزيد التي ذكرناها في جملة زيد لفظ بشخصها أيضا هي لفظ أو ليست لفظا؟ أيضا لفظ. بينما في قولنا ضرب فعل ماض، فضرب في هذا المثال هو ليست فعلا ماضيا وإنما هي اسم، ولذلك تعرب مبتدئ. إذا واحد قال لك اعرف ضرب فعل ماض، فضرب تكون مبتدئ وفعل خبر. فالمثال الأول يصدق على شخص الكلمة، والمثال الثاني لا يصدق على شخص الكلمة. هذا هو النوع الأول من إطلاق اللفظ، وهو إطلاق اللفظ وإرادة النوع الكلي. قال: الرابع: لا شبهة في صحة إطلاق اللفظ. طبعا إطلاق اللفظ وإرادة اللفظ مو إرادة المعنى، وهذا هو فرق الرابع عن الثالث. هذا إلى كم نوع قلنا؟ كم فرق؟ أربعة أقسام. القسم الأول: لا شبهة في صحة إطلاق اللفظ وإرادة نوعه به، يعني إرادة نوع اللفظ باللفظ، يعني لا نريد الشخص وإنما نريد الكلي. كما إذا قيل ضرب مثلا فعل ماض، فأنا لم نرد شخص كلمة ضرب، وإنما ماذا أردنا؟ نوع كلمة ضرب. وهذا المثال لا يصدق على هذا المصداق وهو كلمة ضرب في المثال، لأن كلمة ضرب في المثال ليست فعلا ماضيا بل هي اسم. ولذلك احنا ذكرنا مثال ثاني اللي هو زيد لفظ، فزيد حتى في هذه الجملة هو لفظ. هذا إطلاق اللفظ وإرادة
أنه عم الأقسام الثلاثة الأخرى تأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.